يا مساء الورد، مساء الفل، مساء الياسمين على أغلى وأجمل إخوات ومتابعين في الدنيا كلها. تعالوا نسمي الله ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، وندخل على الفيديو بتاعنا. النهاردة بقى يا بنات هنعمل مع بعض طاجن اللحمة في الرز، حاجة كده دايبة وزي العسل. لو بتخافي تعمليها واللحمة ما بتطلعش مستوية منك، يبقى الفيديو ده ليكي. ادخلي كده اتفرجي على الفيديو للآخر. ويلا لو أول مرة تشوفي قناتي فضلا وليس أمرا اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعملي لي لايك. اول حاجة هنا عملتها، جبت القطاعة، بدأت كده ان انا اقطع اللحمة. قطعيها مكعبات متوسطة، ولا تكون صغيرة ولا تكون كبيرة. انت بقى بتحبي قطع اللحمة كده صغيرة، قطعيها براحتك خالص. الكمية بقى اللي انت هتعمليها اعمليها على حسب عدد اسرتك. هنا حتة اللحمة بتاعتي كان فيها حتة فيها عظم، دي ركنتها كده على جنب وقطعت بس اللحمة. وعايزه اقول لك كمان، يعني لو في لحمه بالعظم ممكن تعمليها كده بنفس الطريقه. لو بتحبي اللحمه بالعظم بتطلع كده في الرز يا بنات دايبه كده وطعمها حلو قوي. قطعنا كده اللحمه زي ما انتم شايفين. حته العظمه دي انا حطيتها كده في كيس ودخلتها الفريزر. بعد كده دي اول خطوه عملناها، جبت حله وحطيت فيها كميه اللحمه بتاعتي، وبعد كده نغطيها بميه مغليه. غطي بس لحد اخر قطعة بالمية المغلية، وبعد كده نولع البوتاجاز ونسيب يا بنات الحلة على النار ومعاها كده اللحمة لحد اللحمة ما تشرب المية كلها. بصوا، انا هنا ولا حطيت فلفل ولا ملح ولا اي حاجة. تمام. هنا بقى كانت اللحمة شربت المية كلها، هي دي اللي احنا عايزينه. احنا عايزين اللحمة تشرب المية كلها. تمام. بعد ما شربت كده المية نزلت بمعلقتين كبار من السمنة. وكده كده يا بنات اللحمة كان فيها يعني نسبة كده من الدهون، نزلت الدهون بتاعتها كلها. نحمر بقى اللحمة على الوشين. اول ما تحمر كده من تحت نبدأ نقلبها على الوش التاني. جربيها بالطريقة دي واضمني بقى ان اللحمة هتطلع مستوية كده مع الرز ودايبة وزي العسل، ومش هتاخد منك وقت كتير في الفرن. هنا كان الجنب اللي تحت كده احمر بالشكل ده، نصفر بس اللحمة مش اكتر من كده. نقلب على الجنب التاني ونحمرها كلها بنفس الطريقة. في الوقت ده انا هنا مجهزة الطواجن، مسكتها كده اديتها غسلة تحت الحنفية، ومحضره ميه مغليه وغاليه اللبن. هنا بنات في الوقت ده بقى لو انت عايزه تعملي اللحمه في الرز في طواجن صغيره تمام، عايزه تعمليها في طواجن كبيره براحتك خالص، مفيش اي مشكله. انا بقى النهارده حبيت اعملها كده في طواجن صغيره عشان كل واحد ياخد كده طاجن قدامه وياكل فيه براحته. لو عايزه تعملي بقى في طواجن كبيره زي ما قلتلك هتعملي كده بنفس الطريقه. خدت كده حفان صغير من الرز، حطيته كده في قعر الطاجن بالشكل ده. وبعد كده بقى حطي كل نايب كده في الطاجن، على حسب بقى انت عايزه تحطي حتتين لحمه 3 براحتك خالص. تمام. انا هنا حطيت يعني كل واحد منابه في الطاجن بتاعه بالشكل ده، يعني كل طاجن فيه 3 حتت كده من اللحمه. بعد كده بقى اهم حاجة في الخطوة اللي جاية، بصوا هنا يا بنات السمنة اللي نزلت معانا اللي احنا حمرنا بيها اللحمة والدهون اللي نزلت، هوزعها كده على وش اللحمة بالشكل ده. في كل طاجن معلقتين او 3. اهم حاجة اوعي ترمي اي حاجة من اللي نزلت من اللحمة دي خالص، وزعيها كده على وش الطواجن بالشكل ده. واهم حاجة هنا الفلفل الاسود. في كل طاجن حطيت معلقتين من معلقة الشاي على وش اللحمة كده، ورش الفلفل بالشكل ده. الفلفل يا بنات بيدي طعم حلو قوي قوي للرز. بعد كده ننزل برشة صغيرة من الملح، رشة صغيرة ما تكتريش ملح. احنا بس كده بنحط الملح بتاع اللحمة بس مش اكتر من كده. بعد كده نبدأ بقى ننزل بالرز. خدي كده حفان كبير وحطيه على وش اللحمة بالشكل ده. اهم حاجة اوعي تحطي رز كتير عشان ما يكتمش الطاجن معاكوا، يبقى طالع كده من تحت ني ومن فوق يكون مستوي.
لا اظبطي الرز بتاعك. يعني انا هنا حطيت حيفان وشويه صغيرين. اهم حاجه سيبي بقى، يعني زي ما انتوا شايفين كده في الطاجن، سيبي مكان فاضي عشان لما تحطي اللبن والميه الرز بتاعك يستوي براحته. انتوا عارفين ان الرز بيزيد، فسيبي كده مكان ان الرز يزيد فيه. زي ما انتوا شايفين كده انا سايبه يعني ربع الطاجن كده من فوق فاضي. بعد كده هنا انا معايا لبن، غطيت يا بنات كده الرز لحد الاخر باللبن. بعد كده هكمل بالميه. انت بقى عايزه تحطي لبن صافي مفيش مشكله، عايزه تحطي لبن على ميه زي كده، عايزه اقول لكم كان الرز مظبوط وزي العسل. وهنا معايا ميه مغليه حطيتها كده في نفس الحله اللي انا غاليه فيها اللبن. وبعد كده ننزل بالملح. اظبطي بقى الملح بتاع الرز. تمام. بعد كده يا بنات نبدأ كده ان احنا نوزع المية على الطواجن. وفي الوقت ده نكون مولعين الفرن بتاعنا على اعلى درجة حرارة. الرز المعمر بيحب الفرن يكون عالي ما يكونش واطي، يعني درجة حرارة كده اعلى درجة حرارة عندك ولعي الفرن بتاعك عليها. بعد كده نبدأ نغطي بقى البرايم بالمية المغلية. اهم حاجة حطي كده لحد الاخر مية بلبن. بصوا زي ما انتوا شايفين كده لحد حرف الطاجن من فوق، مش عايزين فيه فاضي خالص، ما يكونش فيه لبن او لبن على ميه. زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. تمام. ما تقلقيش خالص ولا اللبن هيفور منك ويبهدلك البوتاجاز ولا اي حاجه. ظبطي كده الطواجن بتاعتك قبل ما تدخليها الفرن. هاخد بقى طاجن بطاجن كده ندخله على الفرن من تحت خالص واولع الشوايه. هنا انا رصيت الطواجن. انا عندي الصاج بتاعي بتاع الفرن اللي هو 4 شعلة، بحط عليه الطواجن كده بالشكل ده. انا مولعه هنا يا بنات الشوايه. اول الرز بتاعي ما يبدأ يعمل وش كده احمر لونه بامبي كده، نعمل ايه؟ نطفي الشوايه. بعد كده اول الرز ما يشرب اللبن ناخد الطواجن ونحطها في الرف اللي في النص لحد الرز واللحمه ما تستوي معانا. زي ما انتوا شايفين كده هنا الطواجن كانت استوت معايا. انا ما حطيتلهاش يا بنات ولا سمنه ولا زبده ولا اي حاجه. ليه؟ لان انا حاطه السمنه اللي انا محمره بيها اللحمه، وحاطه كمان الدهون اللي نازله مني من اللحمه، فمش محتاج معايا سمنه ولا زبده ولا اي حاجه. بصوا شايفين قعر الرز عامل ازاي؟ القعر كده لونه احمر كده وجميل. وعايزه اقول لكم الطعم يا بنات تحفه فوق الروعه كمان. اللحمه مستويه لان احنا مسويينها 3/4 سوا. زي ما انتوا شايفين كده اللحمه مستويه وزي الزبده. دي يا بنات احلى طريقه للرز المعمر باللحمه.